السلام عليكم، كيف حالكم؟ كيف صحة؟ زين؟ طيبين؟ كله تمام. هذا مشان مال قانون جديد له. سمسم نفر مال تفتيش خلاص بند، حكومة بند. ليش حكومة ما في راضي له؟ أول نفر مسؤول مال ليبر كارت. بعدين هو يريد عطي مشان نفر مسؤول مال سكورتي. حكومة ما في راضي. سمسم أول قانون خلاص. ما في بدل قانون. يلا كل نفر مرتاح الحمد لله رب العالمين. ما في تفتيش، ما في أي شيء الحمد لله رب العالمين. خلاص كنسل هذا القانون، كنسل.